بلاغ بيتقدم لقسم شرطة باب شرق بالإسكندرية إن تم العثور على حقيبة سفر موجودة بمنطقة الأزاريطة بداخلها جثمان لفتاة مقطع إلى أشلاء. على طول طبعا بيتم إخطار لمديرية أمن الإسكندرية وبينتقل فريق من البحث الجنائي عشان طبعا يحلوا اللغز، وبيتم ندب الطب الشرعي لمعرفة سبب الوفاة. يا ترى إيه الحكاية وإيه اللي حصل؟ يلا بينا عشان أحكي لك التفاصيل الكاملة في أصل الجريمة. الحكاية بتبدأ يوم 31 يناير إن تم العثور على حقيبة بمنطقة الأزاريطة وبيتم الإبلاغ عنها. طبعا على طول بينتقل فريق من البحث الجنائي عشان خاطر يحل اللغز، وبيعمل تحرياته طبعا اللازمة عشان خاطر يعرفوا مين اللي عمل كده، وبيفحصوا كاميرات المراقبة اللي بيشوفوا فيها إن كان في تاكس موجود في المكان دوت، والمفروض نزل منه الشخص دوت اللي هو طبعا هكشف لكم هويته دلوقتي. نزل من العربية وبعد